السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله تكونوا بخير وان شاء الله الصحة تكون لاباس. كي راكم خاوتي؟ J'espère تكونوا bien، بارك الله فيكم، وان شاء الله ما نكونوش تقلنا عليكم خاوتي ب les vidéos. وان شاء الله كذلك، واهم من هذا، ان شاء الله المواضيع اللي رانا نطرقوا لهم في القناة ينالوا اعجابكم. وبارك الله فيكم على les commentaires، بارك الله فيكم على التشجيعات، وشكر خاوتي، شكر شكر كبير مني ليكم. واللي ما نطيقش نجاوب له على les commentaires غير يسمح لي، واللي جاوبت له فاني يسمح لي، ربما الاجابة تكون قصيره، اسمحوا لي. بغيتوا ربي خاوتي ونبداو على بركة الله. وليد صادي مع رئيس الاتحاد الدولي لكرة القدم جياني انفانتينو، هذه الكلمة توجع تاكل تاكل تاكل. خاوتي هما هبلونا، بصح الهيشر غادي يموت والزعماء تاعهم راهم ميتين. قال لك هذا صادي اللي كنا ننتقدوه ما خرج ساهل، هذا صادي اللي كنا دايرين المستحيل باش ما يجيش. يا خويا ما كان ساهل، صفعة مورا صفعه. عندك لقاء الوزير، لقاء رئيس الجمهوريه، تالي خوتي تاع اليوم اللي قلت لهم كاع رقدوا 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 رقدوا، la déclaration تاع جمال بلماضي وانهم متفاهمين وانه عنده حق يطلب نتائج. وزيد خرجت وليد صادي مع رئيس الفيفا. وقبلها خاوتي عندنا اللجنة المالية أو المفتشية المالية لوزارة الشباب والرياضة، زادت تبعتها رئاسة الجمهورية، وليد صادي هنا وهناك، جاء مستحقات المنتخب الوطني أمام نظيره المصري، زاد مدرسة بلعباس حلها، ورغم أن في أقاويل تقول الشاك اللي عطاه من جيبه من ماله الخاص، ولكن الأطفال الصغار في بلعباس أخيرا حلهم المشكل تاعهم نتيجة لفترة خير الدين زطشي. كل هذه المواضيع وكل هذه الأمور، زيد لها الأمور المالية، زيد لها أعضاء المكتب، زيد لها خوتي، زيد لها زيد لها. نعطوا الراجل حقه، ما شيت له ما يسحقنيش أنا نشيت له، هو راه عارف الخريطة، داير الخريطة تاعو وداير الطريقة تاعو، ما يسحق حتى الواحد، يسحق للعمل تاعو، للكفاءة تاعو، وكذلك خوتي يسحق للأعضاء اللي راه معاه واللي الناس اللي راه داير فيهم ثقة. زيد ثقة الدولة ودعم الدولة، وزيد خوتي اتحاد صادي وبلماضي وجميع النخب وجميع مدربي الفئات، أكيد تؤدي بالرئيس ويكون عندنا رئيس بأتم معنى الكلمة. أرواحوا خوتي نهبلوا شوية الهيشر. الهيشر يا الكلاب، يا اللي ما تحشموش، يا رؤساء الهيشر، يا المرتزقة، يا تعجبتكم هذه الصورة ولا لا؟ تعجبكم ولا لا؟ هذا رئيس الاتحاد جاء في 10 أيام. شوف طريقة استقبال الفانتينو وطريقة استقبال جياني لهذا الرئيس. مكتب مغلق، réunion c'est normal يكون مغلق بين الرجلين، أعضاء المكتب التنفيذي ولا أعضاء مكتب الفيفا، زيد خطاب على مستوى الساحة الإعلامية للفيفا. يعني كل هذه الأمور فيما سبق خاوتي بعض الرؤساء كانوا ينتظروا جياني الفانتينو، même pas جياني الفانتينو، سكرتير تاع جياني الفانتينو في بهو الفندق باش يدو تصور، صورني باه نبان، صورني باش الهيشر يتبعوا لي يهضروا عليا، صورني باش هذوك المرتزقة وهذوك يديروا الهيلاله وشوفوا منا ومنا. هما وين؟ في بهو الفندق. ماشي تهبل، ماشي غادي راسك يضرك. شوف شراطينا خاوتي، تخيل وليد صادي او راجل كف غير وليد صادي جاء من الوقت خروج خير الدين زطشي، كنا نربحوا الوقت، كنا نربحوا كذلك المكتب التنفيذي في الاتحاد الافريقي، كنا نربحوا عده امور، كنا نربحوا نفوذ، نربحوا التوغل، نربحوا بزاف امور لو كانت سياسة الدولة موجهة للكرة بطبيعة الحال. ولكن نزوات شخص ونزوات كلاب وعصابه حكمت في سيدي موسى وفي دالي ابراهيم، شوفوا النتيجة اللي ان ليها. ومن بعد يجي حمار ولا واحد هيشور يقول لك الناس دات Coupe d'Afrique والناس دات كاس العالم وانتم قاعدين تتصوروا. هذا الرئيس جاء في 10 ايام، هذا الرئيس جاء في 10 ايام بعد مقابله الوزير قابل رئيس الجمهورية، بعد مقابله رئيس الجمهورية كان هناك تغييرات جذرية على مستوى الاتحاد الجزائري لكرة القدم، وما زال راك يفوتوا مقابلتي الكاب فير ومصر، ومن بعد تشوفوا تغييرات اخرى وجذريه. كانت تغييرات خاوتي، بدا بالعمل، بدا مع رؤساء الاتحاد، الروابط ما خلاه حتى حاجة، افتح ورشه عمل وزيد كما يقولوا المسك تاعها ان شاء الله ما يكونش الاخير، هي اللجنة ولا المفتشيه المالية لوزارة الشباب، وكذلك تبعتها رئاسة الجمهورية. يعني اللعب مكاش، اللعب مكاش. هذا الرئيس راه جايب خريطة طريق، ما يحتاج حتى الواحد يشيت له، ما يحتاج حتى الواحد كيما يشكم له، يحتاج احنا نشيتو ونشكمو للجزائر. من الاخر، كل رئيس ولا كل شخص في منصب ما يكون كفء ويجيب الإضافة للجزائر كدولة وللجزائر كشعب وللجزائر كمؤسسات وللجزائر كدولة وللجزائر ككرة قدم وللجزائر كرياضة، نشكموا له بالفرح، لأنه يخدم الجزائر، يخدم الوطن، يخدم الشعب، يخدم الجمهور. ما يخدمش مصلحة شخص على شخص، ما يخدمش مصلحة شخص عفوا على بلد. لهذا كنا نطالب بالرجل المناسب في المكان المناسب، خاصة رئيس الاتحاد. أروحوا معايا يا هيشور، وكذلك شتوا الصورة، شتوا خاوتي يقابله في الواسمو، يهدر معاه، يضحك معاه في البيرو تاعه، في قاعة التشريفات تاع الفيفا، في يسموه المركز الاعلامي للفيفا، اعلام الجزائر، اعلام الاتحاد الدولي لكرة القدم. حاجة تفرح. حنا كانوا يتلقاو معاهم خاوتي في بهو الفندق، في بهو الفندق، في ال couloir، يا الرب العالي، والناس كانت تصفق عليه. وهذو ولاد القا كانوا يصفقوا ويقول لك عندك فلان متلقى معاه، واحد يقول لك اقرا معاه، واحد يقول لك صديقه المقرب، واحد كل واحد كيف يقول لك. هي فوتنا على رواحنا خاوتي من 2017 لدروك 7 سنين ولا 8 سنين تاع تطور وتاع القدام، فوتناها على رواحنا، ça y est ضيعنا رواحنا بانفسنا. علاه؟ جبنا رجال غير اكفاء، جبنا رؤساء اتحاد ما يسواوش كيما احنا نقولوا فلس في عالم تسيير كرة القدم ولا كرئاسة الاتحاد أو رئاسة الاتحاد الجزائري لكرة القدم. يعني كارثة بأتم معنى الكلمة. تشوف وليد صادي، تشوف التحركات تاعو من كل الجوانب خاوتي، من كل الجوانب. فترة 10 أيام و15 يوم لرئيس جديد جاي في مهمة تغيير المكتب الفيدرالي عن بكرة أبيه، وما زال إن شاء الله نطالبوا بتغييرات جذرية ونطالبوا بمحاسبات جذرية لكل مخطئ ولكل واحد سولت له نفسه أنه يعبث بكرة القدم الجزائرية. كي تعبث بكرة القدم الجزائرية راك تعبث بالجزائر، لأن هذا مسؤول، وكما احنا نقولوا vrai président تاع رئيس اتحاد، الوقفة تاعو رئيس، الكلام تاعو رئيس، وزيد التحركات تاعو. ان شاء الله يواصل في هذا المنوال، ان شاء الله العزيمة تاعو ما تهوج تحت ويقعد ديما شاد في الاهداف اللي راه جاي لاجلها. واجمل الاهداف واحسنها لما يسجل اهداف خاوتي في محاسبه المفسدين، لما يعرف الاموال وين، لما يعرف الاموال كيف تهربت، لما يعرف الاموال كيف نهبت، لما يعرف الاموال كيف تبذلت. هذه احسن نتيجه، هذه احسن نتيجه. ان شاء الله نطلبوا من ربي يكون الدعم المطلق والورقة البيضاء لوليد صادي. الورقة البيضاء، كي نقولوا الورقة البيضاء، هو يحكم بحكامه، هو يحكم بحكامه ويقوم بالواجب، يقوم بالواجب. كي نقولوا يقوم بالواجب، خلاص المنتخب الوطني نوفر لك الامكانيات لوجستيكيه، ماليه، اي حاجة تحتاجها، تربصات، خرجات بطياره، رحلات خاصه، رحلات first class، كيما طلع لك راني هنا. وزيد الكرة المحلية مع رؤساء الاتحاد، رؤساء الفرق وكذا وكذا، يلعب لعبه في الماكينة ويسقم من الحالة شوية. زيد عندك التحكيم، عنده عدة ورشات عمل، ولكن أهم الورشات وأثقلها هي مكافحة الفساد، وخاصة خاصة خاصة محاسبة اللي فاتوا، محاسبة المفسدين. كي تسمع الأرقام الخيالية تاع 1855 مليار تركت من عهد روراوة للآن الاتحادية مديونة، يعني 2000 مليار راحت هباء منثورا، تهبل. سواء سمحوا ما سمحوش، كلاو ما كلاو، الله يسهل عليهم، لازم تجيب حق الاتحادية. هذا حق الاتحادية، نسمحوا لي خاوتي عطشونا، حق الاتحادية هو حق الجزائر، حق الشعب الجزائري. الجمهور كي يروح يتفرج، الجمهور كي يتابع، الجمهور كي يشري les box، الجمهور كي يدير اشتراكات، هذا كاع حقه. كي يشري les maillots، كي يروح يتفرج على المنتخب الوطني، كي يدعموا عبر مواقع التواصل الاجتماعي، كي يدير المنتخب الوطني اشهار والجمهور يقتني les maillots ويقتني ادوات المنتخب الوطني، كل هذا دعم. هذه الاموال مال الشعب، لهذا يجب محاسبتهم. شفتوا وليد صادي المرخص، شفتوا وليد صادي يا ولاد اللقاء، شفتوا يا المرتزقه، يا الكلاب، يا اللي ما تحشموش، والله ما نطاقينكم، قسما بالله يا اللي غلطتوا الشعب غير تخلصوها غالي. السلام عليكم وتهلاو في رواحكم.